الجالية الإيطالية في بلجيكا ترفض إصلاح القضاء الذي اقترحته حكومة ميلوني. شهد الاستفتاء رفضا واسعا للتعديلات الدستورية المقترحة من الحكومة الإيطالية. أفادت النتائج الرسمية أن غالبية المصوتين صوتوا ضد الإصلاح المقترح بقناعة واضحة. انخفضت نسبة الإقبال على التصويت حيث شارك أقل من ربع الناخبين المسجلين. أوضحت التعديلات المقترحة أن الإصلاح يشمل تسريع المحاكم وإعادة هيكلة الجهاز القضائي. حذر معارضو الإصلاح من خطورة تهديد استقلالية القضاء وتعزيز سلطات الحكومة. أكدت رئيسة الحكومة ميلوني التزامها ببرنامجها السياسي رغم خسارتها في الاستفتاء.